يا مستر انت مديني نمبر. النمبر لما يبقى ده الفورم بتاعه ده كولد يعني اسمه ستاندر فورم. فلو اداني ستاندر فورم هيطلب مني ازاي ده اعمل له اكسباندد. يعني اكسباندد يعني كانه بفكه. يعني يا مستر بفكه؟ خد بالك يعني هاخد ال 1000 لوحده وال 100 لوحده وال 10 لوحده وال 1 لوحده. تاني اكسباندد يعني هنعمل ايه؟ هنفك هنفرق ناخد مين لوحده؟ 100,000 وبعدين 100 وبعدين 10 وبعدين 1. شكرا يا مستر. طب استنى يا مستر، افرض كتبت كده، بص بقى معانا احنا عايزين ايه؟ اكسباند. عايزين ايه؟ اكسباند. يبقى انا هاخد ايه؟ ال 1 لوحده وال 10 لوحده وال 100 لوحده وال 1000 لوحده وال 10,000 لوحده. هي دي الاكسباند؟ طب بص كمان، تعالى يا مستر، دي ده النمبر ده اسمه ستاندر فورم. انت عايزه ايه؟ اكسباند. تعمل ايه؟ افور. طب ناخد ايه؟ 1 لوحده 10 لوحده 100 لوحده 1000 لوحده 10,000 لوحده 100,000. الله عليك. تعالوا بقى نشتغل سوا، تعالوا نكمل. انت قلت يا مستر ممكن ابدا بال 1000 وممكن ابدا بال 1. بص كده انا اقدر اعمل كده. انت خدت مين يا مستر؟ خدت ال 1 لوحده. تعالى ناخد مين؟ طب اكتب 4 ولا 40؟ 40 عشان ال 10 هاز معاها 0. هناخد مين؟ 300. يبقى اكتبها ايه؟ 300. هنروح ناخد مين؟ 2000. شفت انا عملت ازاي؟ تنس يبقى معاها 0. 100 1000. ايه اللي انت عملته ده؟ اكسباندد فورم. طب تيجي نشوف دي؟ تمام. تعالى بينا اسمع واحده واحده يا مستر. قبل ما احل اجي اكتب كده البليس فاليو 100 وهنا دي 1000 وعندها برضه 1 وايه؟ وتنز. وانا كل مره لازم اعمل كده؟ عشان ما انساش. يلا بينا بقى هنعمل ايه؟ اكسباند فور. مين عايز يقول معايا؟ انا. يلا يا سلمى. الوانس لوحده؟ الوانس عنده حاجه؟ لا. 0. طب يا مستر لو انا كتبت الزيرو تزعل مني؟ لا. يلا بقى نكمل. ها؟ 3 دي 10 يبقى 30. برافو عليكي اكسلنت. 100 عندي حاجه؟ لا. ممكن احط 0؟ ممكن ما اكتبش؟ تعالى بقى هنا ده ايه؟ 2000. اكتبها 2000. معايا حاجه تاني؟ 10,000. بص بقى ادي بلس 10 وادي 1000. ايه اللي انت بتعمله ده يا مستر؟ اكسباندد فورم. حبايبي تعالوا تاني نشوف مع بعض. الراجل الجميل ده عايز يعلمني النهارده في حاجه اسمها ستاندر فورم، اكسباندد فورم، وورد فورم. وتعالوا بقى نلعب سوا. احنا قلنا اكسباندد يعني الوانس لوحده. تعالى بقى يا مستر انا عايز اوفر مش عايز اكتب كتير. فانا الوانس اهو يبقى معايا 5 والتنس 1 يبقى كام؟ 1 لا 10 نقول 10 بلس. عندي حاجه 100؟ لا. خلاص ما اكتبهاش. بوفر عشان مش محتاج اكتب زيروات. ودي كام؟ 5000. طب يا مستر انا لو نسيتها يا 5 معاكي كام ديجيت؟ 3 يبقى 3 زيروز فيبقى 5000. الله عليك. تعالى بقى يا مستر نشوف ايه حكايه الوورد فورم. ايه الحكايه دوت؟
حبيبي وورد فورم دي اتعلمتها زمان لما كنت اقول لك رايت ان ليترز. يعني رايت ان ليترز دي هي الوورد. ايوه. طب ازاي؟ تعال بقى نتعلم ان احنا هنقرا النمبر ده. ريد ذا نمبر 5000. بس استوب، اروح جاي اكتب. الله، هو انا اللي هقراه هروح اكتبه؟ هو ده الوورد، هو ده رايت ان ليتر. يبقى هاجي اكتب بالليتر 5000. كوما كوما ليه؟ عشان رايح لعيلة تانية. عندي حاجة 100؟ مفيش. وانت علمتني باخد الوانس والتنس، يبقى دي نقراها كام؟ 15. يبقى هاجي هنا اهو اقول له ان فف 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 وعيلة التين. انا لازم اتعلم ازاي اكتب. حبايبي تعالوا نشوف حاجة تانية. انا عايز ده ستاندر، عايز اكسباندد. هسأل معايا وانس؟ مفيش. طب اكتب زيرو؟ مش لازم. معايا تنس؟ مفيش. يبقى هكتب زيرو في التنس؟ لا. معايا 100؟ يبقى هي دي اول حاجة هكتبها 100. 600. تعالى بقى هنا ده ايه؟ 3000. الله عليكي. يبقى ادي 3 وأول ديجيتس زيروز اهو، بقت 3000. الراجل ده ايه؟ ها؟ 2 بس في التاني فتبقى 20. تبقى ايه؟ 20. تبقى ايه؟ 23. بص بص 20، فانا هاخد ال 2 وال 4 ديجيتس دول زيروز 20. بس يا مستر ادي الميموري اكسباندد بفك الوانس لوحده والتنس لوحده 100 لوحده 1000 10000 1000. طب تعالى بقى هنا، تعالى نعمل رايت ليتر وورد. لازم ترجع تقرا تاني. فدول 23 بس في عيلة مين؟ 1000. يبقى هقول ايه؟ 23000. ستوب، وتروح رايح يا مستر تكتبها له 23000. يا مستر انا بقسم بقطع عشان اكتب صح. تعال بقى ناخد دول. وات از ذا نمبر؟ 600. اكسلنت. يبقى هاجي اقول له 6، سوري اند، ممكن اقول اند ولو مش كتبتها ما تخافش. 600. بس كده؟ يبقى الوورد معناه اللي انا هقراه، اللي انت هتقراه اكتبه. الله عليك يا سلام. بس كده؟ بس كده يا مستر. خد بالك يا محمد، رودي هنا ده كود ستاندرد فورم، مش كده؟ يلا يا رودي عايزين نعمل اكسباندد فورم. اكسباندد فورم هنعمل ايه؟ انا ياخد ها سيوا. عندي وانس؟ يبقى ما اكتبوش. عندي تنس؟ كام؟ 10. يبقى اكتب 10. اسال عندي 100؟ كام؟ 300 بلس. يلا عندي 1000؟ يس. يبقى هنا 1000. عندي 10000؟ لا مفيش، ده زيرو. يبقى ما اكتبوش. عندي 100000؟ بص بقى معايا، لو انت حبيبي بتتلخبط يبقى ادي 7. يا 7 انت عندك كام ديجيت قبل منك؟ 5. يبقى احنا نروح نكتبهم ايه؟ زيرو. فبعد ما بتكتبهم اتعود تقرا 700000. وبص عشان انت بتتعلم تقرا كل نمبر، فلما تيجي في الوورد يلا نكتب ها 7. ها بص بص واحده واحده 700. لا لا، ليه بقى المره دي؟ عشان انا عندي ايه؟ 1000. يبقى 700 1000. يبقى بعد ما اخلص ابقى اقول كلمه 1000. تعالى بقى مين عندي بعد كده؟ 300. يبقى اجي اكتب 3. الله عليكي 300. لسه معايا حاجه؟ الله عليك. اند 10. باي باي. اكسلنت، برافو.